شوية. تقعد هناك. عمي، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. احنا ناس انجن علينا ونباك تليفون ابننا، هو عنده صور هو وخطيبته، وجا واحد ساوم على 30 ورقة، لو ينشر الصور لو ياخذ 30 ورقة. عم البنية بنتنا وخطيبتنا واحنا متمسكين بيها، وهذا ابننا هم متمسك بيها، وهذا احنا منقوله قدام الله وقدام العالم. انت احكي بابا. عم حق هذا القران، تليفون باك من عندي، والبنية خطيبتي ورايدها، هو قام ينشر كيفه، وسوى فيديوهات نشر كيفه مو فيديوهاتي، وطلع حكي علي. ولا ترفع عندي الدردشة مالتي هم بالتليفون، هم راح انشرهن. ان شاء الله قاضي عشاريه.